السلام عليكم البنات، صحاباتي، خواتاتي، كي بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. هذا نهار جديد وروتين جديد. كيف ما العادة نبداو بالصلاة والسلام على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مرحبا خواتاتي بالمتتبعات الجداد اللي كتزادوا في القناة، غادي نرحب بكم في اول الفيديو باش ما ننساش. مرحبا والف مرحبا، نورتوني ونورتوا هذه القناة. والمتتبعين ديالي القدام العزاز اللي دائما معايا، كنقول لكم الدار داركم والقناة قناتكم. يلا اخواتاتي، يلا نوضوا نقضيو شغلنا انا وياكم باش نتونسوا، باش نتحمسوا، باش ما نحسوش بداك الشقا ويجينا العجز ويجينا الخمول. لا اختي، غير نوضي وتوكلي على الله، قولي بسم الله توكلت على الله ونوضي اختي نجمعوا روينتنا انا وياك. راه لونيس زوين، بحال ملي كنتوانسوا راه بحال اللي كنتعاونوا. انا حاسه بكم حتى نتوما راكم نفس الديكور بحالي. ضروري كتصبح الروينه، ضروري خصنا نجبدو، ضروري خصنا نفضو. واخا البنات راه ماشي التخمال العميق كيف ما كنقول لكم اخواتاتي، راه ما كنقدش نهز هاد السدادر نارية البنات، راهم كيمعصوني. المهم ها نتوما بغيت دابا ندخل غير هاد التلميطه واش جا ما دخلها ليا، والله الا البنات كيقتلوني. ايوا المهم ملي غنجي نخمل اختي التخمال العميق ان شاء الله دابا نشاركو معاكم. المهم راه تابعاني واحد الروينه اخواتاتي، ان شاء الله راه كلشي غادي تشوفوه معايا في القناة. تابعاني واحد الروينه يا البنات، غادي نهز هاد السدادر كاملين، غادي نحيد كلشي البنات، باش باذن الله غادي نزيد واحد الحاجة جديدة ان شاء الله في داري وغادي تشوفوها معايا. وخا البنات هكايا الدويره صغيرة وعلى قد الحال، تكرفصات لي بزاف البنات، وبغيت هكا نصلح فيها شي حويجات. والمهم اكيد الفيديوهات الجايين غيكونوا زوينين، غادي تعرفوا اي حاجة معايا اللي زدتها البنات. راه ما كنخبي عليكم والو، راكم نتوما حبابي وانتم خوتي، وشكرا لكم بزاف بزاف البنات اللي كتسولوا فيا. صراحة ما حطيتش فيديو البارح، والله الا بزاف بزاف ديال المتتبعات اللي كيتواصلوا معايا في الواتساب اللي سولوا فيا مساكن وقالوا لي ياك لاباس كريمة، نتمنوا بعدا تكوني غير بخير نتيا. شكرا لكم اخواتاتي بزاف، والله الا راني بخير اخواتاتي الحمد لله. راني هاد الايام اش غنقول لكم، عايشه واحد الفرحة في حياتي، اللهم لك الحمد، الحمد لله على كل حال. وان شاء الله هاد الفرحة ضروري البنات غادي نشاركها معكم اكيد اخواتاتي. شوفوا راه بنادم تيصبر وكيدعي الله وكيحتسب الله سبحانه وتعالى، وربي ما كيخيبناش والله الحمد لله، كيصيفط لنا في طريقنا ناس زوينين. اش غنقول لكم، انا في هاد اللحظة هادي راني فرحانة بزاف، واخا هكا غنترون واخا غادي نهز هاد الشيء كامل، ولكن معليش خواتاتي ربي غيعاونني ونعيط لخواتاتي هكا يهزوا معايا شوية، وان شاء الله البنات نصلحوا شوية، كندير واحد شوية الاصلاحات في الدار الحمد لله يا ربي، ربي يسر. وحتى حاجة ما غادي تخبى عليكم بطبيعة الحال، كلشي غادي نشاركو معاكم وغادي نوريكم اي حاجة زدتها، ولو غير كاس كندخلو لداري. راني كنقول لكم ها نتوما خواتاتي شوفوا راني شريته، وانتم راكم عارفين يا البنات، كنشارك معكم الكبيرة والصغيرة، والحمد لله كسبنا حباب وكتبنا متتبعات اللي زوينين وكيسولوا فينا وكيتواصلوا معنا، وكيتسناو الفيديو ديالي. صراحة دائما كنت تنقول يا ربي يا ربي الناس يبقاو يعجبهم فيديوهات ديالي ويتسناوهم، واللهم لك الحمد. كاينين متتبعين اللي كيسولوا كيقولوا لي رحنا الفيديو ديالك والله الا كنبغيوه تنبغيو نتفرجوا فيك، يعني هذا راه شي حاجة اللي كتفرحك وكتعطيك واحد الطاقة باش تزيدي تصوري باش تزيدي لقدام. والله اخواتاتي ما كنكذب عليكم. المهم واحد المتتبعه كنت دايرة هنايا واحد داك الطرف د ميكا البنات اللي كنت دايرة هنا، ميكا ديال الطبلة داك الكحل، وهي تقول لي مسكينه حيدي كريمة ديك الميكا فوق لابابو، والله الا راها مخيبه لك لابابو. صراحة قالوها لي بزاف ديال المتتبعين، ولكن اخواتاتي ها نتوما تشوفوا علاش كنت دايرة. شفتوا ديك الجليجه اللي لهيه راه كلها فيها غير السيمه وكله ما زوينش، ولكن الحمد لله دابا غادي نصلح شي شوية ونحيد هاد الجليج وندير عاوتاني البنات شي رخامه ولا شي حاجة باش تبقى هكا تجيني في التصوير زوينة، وباش يبقاو هكا يعجبوكم فيديوهات ونبدل لكم النظرة شي شوية. والله خواتاتي الفيديوهات الجايين يكونوا حسن. ودائما كنقول لكم البنات نطلبوا الله واللي جاي يكون اللي جاي يكون زوين اكيد، كاع اللي جاينا يكون حسن من اللي فات، وربي الحبيب ما يخيب حتى شي وحده فينا. ندعيو الله نصليو صلاتنا. نحاولوا نركزوا على صلاة الفجر البنات وندعيو لله. والله اخواتاتي ربي ما كيرد لنا دعوه الا ما عطاها لك في الدنيا وحققها لك يعطيها لك في الاخرة. الحمد لله البنات، الحمد لله اختكم راها فرحانة والله يفرح كل واحد. المهم البنات هنايا الفطور، والله شحال هذه البنات ما درت حريشه. ايوا قلت اختي غادي ندير لوليداتي هكا حريشه بالسميده البيضاء، كتجي زوينة كتعجبني انا البنات. صافي وغادي ندير واحد البريري داتاي ونحط اللي قسم الله. قلت غادي نبدا البنات هذا النهار نهير من الصباح، نشاركوا معكم ان شاء الله حتى العشية ولا حتى الغداء. المهم راه هاد الايام اختكم مشغولة والله الا راني كنحاول هكا نصور باش ما نغبر لا عليكم ولا على القناة. المهم عندي شي تمشغل كي قلت لكم البنات، ملي كتبغي تزيدي شي حاجة في الدار راكم عارفين ضروري كتروني، ولكن ما نغبرش على خواتاتي الغاليات ابدا، دائما نصوروا فيديوهات. نتمنى من الله سبحانه وتعالى غير تقبلوا عليا وتشجعوني خواتاتي، وما تنساوليش ديك البصيمه، الله يعطيكم الستر. نتمنى منكم ما تنساوليش البصيمه باش هكا كتشجعوني، وباش الفيديو كيقترحوا اليوتيوب على ناس اخرين وكيدخلوا عندنا لهاد القناة. الحمد لله القناة البسيطة، قناة ديال بنات الشعب، قناة ديال الناس اللي كيبغيو يشوفوا الناس البسطاء. والله اخواتاتي شي ناس ما شاء الله راهم يعني عندهم تبارك الله واصلين وكيتواصلوا معايا وتيقولوا لي كتعجبنا هاد البساطة ديالك. واحد السيدة حتى هي راه صديقه ديالي كتقول لي انا كاع ما كنتفرج في دوك اللي فيهم العياقه، وها نتوما شوفوا ها نتوما شنو عندي. قالت لي والله ما كنتفرج في هادوك، قالت لي ولكن هاد القناة ديالك يا سبحان الله كتجيني صادقة في هضرتك، كتجيني واحد البساطة في هضرتك. قالت لي صافي تنتسنى الفيديو ديالك باش نتفرج فيه، وما شاء الله عليها، ماشي زعما ما شاء الله الله يزيدها من خيره، وهكاك متواضعة وزوينه وتهضر معاك بواحد الصواب وتسول فيك وتصوني عليا. زعما الحمد لله، الحمد لله اللي كسبت صحابات بحال هكا، الناس في المستوى، لا في اخلاقهم ولا ما شاء الله في هضرتهم وفي كل شيء. اي والله يلاقينا ويلاقيكم مع الناس الزوينين، والناس الخايبين الله يبعدهم علينا خواتاتي، ما عندنا ما نديرو بيهم، حنا ربي خلصنا غير على هذا القلب اللي عندنا الحمد لله. ناس دراوش ما عندناش وما خاصناش كيف ما كنقولوا، والحمد لله دائما نقولوا ما عندناش وما خاصناش، خصنا نقنعوا بداك الشيء اللي عطينا الله. صافي خواتاتي الزوينات، هنا راه وجدت الفطير حريشتي، حطيت واحد البريري داتاي، وها انتم راه جلستكم في هاد نص بيت البنات. هذا هو البيت البنات اللي بعد المرة كنجلس فيه، تيكونوا وليداتي ناعسين ولا في البيت الاخر اللي دايرة فيه السديدرات، وكنجي انا لهاد النص بيت البنات كنعجن فيه بعد المرة. كنحط هكا الطبيله صغيرة البنات، هاد الطبيله غير ديال الميكا عندي، وكنحطها وكنجلس. ها نتوما راه بحرا حاطه الطبيله متسعه، المهم غير صغيور هاد البيت، غا المهم ماشي بيت، نص بيت. خواتاتي قبلوا عليا، نتوما راني عارفاكم قابلين عليا. المهم الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال، الله يتسحى علينا في الدنيا وفي الاخرة. وكاع لما لحقنا شي حاجة زوينة هنا في هاد الدنيا يعطيها لنا ربي في الاخرة، تكون اخرتنا زوينة. هادشي اللي كاين الزوينات ديالي. المهم دابا غادي نفطر، نشرب كويس داتاي ونوض البنات نقضي هكايا شغيلي، ندير هكا الغديوه ديالي. غادي ندير البنات غير واحد شوية د الفول البنات، فول قناوه. قولوا لي عاوتاني جبتي لنا قناوه. نديروا البنات الله يلي عزيز عليا هاد الدويزه هكا كيجي غزال. ها انتم كنت غنقص شوية حيت ما تيبغوش ياكلوا ولادي، ولا كنت غنديرو ناكل منه شوية ونخلي المول الدار. وهما اختي نسرين قالت لك دير لي البيتزا هاد النهار، مع انا دايرة العجينة البنات في الفريغو، دايراها خرجتها لها من الفريغو وهي غادي دير. قالت لك العمارة، قالت لي انا عندي راه ماما البيتزا راسي، قلت لها يلاه نوضي تكلفي بيها. صافي درت انايا هكايا غادي ندوز يدي فيها البنات، تكون في دوك العويدات ولا دوك الحبات الرقيقين كنحيدهم وصافي. ضروري البنات كندوزو يدينا في الحاجة باش ما تكونش شي حجيره ولا شي حاجة. ايوا صافي البنات، هاد النهار الغدا غادي ندير لهم غير هاد، كل نهار ورزقو خواتاتي، كل نهار وشنو قسم الله كنتغداو به. صافي البنات هنايا غادي نديرو هكايا شي شوية طلع فيه الغليه. واحد المتتبعه قالت لي ما تبقايش تسلقي القطنيه، بصح راه ما خصهاش تسلق، ولكن شي شوية هذا بحال منين تنسلقو واحد شوية كيحيد داك اللون، بحال ما تيبقاش احمر، تيولي زوين اللون ديالو فاش نطيبو كيولي ابيض. هي صراحة راه ما خصناش نحيدوا له فيتامين ديالو. متفقه معاك اختي. ايوا صافي البنات، غادي نجمع له هكا شريميله غير عادية البنات، بحال العداس ولا اللوبيا. صافي البنات، هنايا لاله نسرين راه هي دارت لنا اختي البيتزا، هي كتعمرها، دير لها شوية الفرماج، دارت شوية ديال الكفتة مع بصيله، صافي درت هادو صغيورين ودرت واحد جوج كبيبرين. ايوا هما راهم تيحماقوا على البيتزا، عطيهم غير البيتزا وبعدي منهم. صافي غادي تدخلهم للفران باش ان شاء الله منين يذوب داك الفرماج نخرجهم لهم هكا باش يتغداو. ايوا ها نتوما البنات، درتهم في الفران اختي، تنقولها بشوية راكي كتجرحي لي الفران غير بلاتي. شوف شحال مرة حيدت اللاطه ولا ترجعاتها. ايوا صافي خواتاتي الزوينات، هنا راها وجدات البيتزا ديالنا وغادي نحطو نتغداو. نحط الدراري راهم جاعوا يتغداو البنات، وواقيلا غادي ننهي معكم اخواتاتي الفيديو هنايا. عرفتوا علاش البنات؟ حيت باغا نخرج البنات نجيب هكايا مسائل ديالي باش غادي يبدا هكا المعلم يصاوب لي الجليج وداك الشيء. ايوا صافي، المهم قلت غادي نمنع بعدا بهاد نص النهار الاول نصور مع البنات باش ما نغيبش على القناة. صافي غادي نحط دابا شوية ديال الدويزه، والله الا البنات كيجي غزاله البنات هاد الفول، غير شريوه. قالت لي، كانت سولتني واحد المتتبعه قالت لي فين تيكون تيتباع؟ راه تيكون حتى هو مع القطنيه، راه تمشيو عند مول القطنيه ولا مول الهري تقولي له عطيني فول قناوه غادي يعطيه لك. كيجي البنات غزال سبحان الله العظيم، فيه واحد البنه خطيرة. ايوا صافي هادشي اللي كاين، هذا هو الغديوه ديالنا. هاد جوج كبار صراحة غنخليهم لهم، نحط غير هادشي، بارك الله يجعل البركة، ونمشيو نتغداو. النهير ديالي خواتاتي كان هو هذا، نتمنى يكون عجبكم، فيديو خفيف ظريف، ما بغيتش نغيب عليكم، وغادي نقول لكم بسلامه عليكم يا احلى متتبعين.